خساره. اللي تحب شعر وتلعب بيه يبقى يا ولد يكتب بس كلمتين ويبهدلهم، وزي ما كان بيكتب فيها رومانسيه بيطلع بعد كده في امسيه ويغنيها. غلطه البنت في شاعر ما بتتنسيش مع الزمان وما بتنطويش مع النسيان، اللي تغلط في شاعر سيرتها بتبقى على كل لسان. غلطه الشاطر ب100 والغلطه في الشاعر ب100، بس ب100 اغنيه و100 ديوان. لما تحكي هتحكي لاصحابك وتقولي خاب ماشي، قولي ان انا كنت ظالم كمان، بس لسوء حظك ان انا مشهور وكلمتي بتوصل للجمهور وتتنقل من مكان لمكان. فما تزعليش شاعر لان انتي مش قد كلامه. الشاعر لما بيكتب ما بيشوفش قدامه. الشاعر سلاحه في اقلامه والقلم خدامه، يعني يحلم وقلمه يحقق احلامه، فاوعي تقفي قدامه. الشاعر كلامه بيهد جبال بيسبب اختلاف. الشاعر يقدر يحرك اجيال وشعوب ويبدل احوال. ده انا ممكن اكتب فيكي بخطي كلام يخليكي تتشالي وتتحطي. ما انت فاكره قلمي ايام ما كان بيقدرك، كان بيقول لك كلام بيطيرك. ده ياما حسسك ان انت اميره وان انا الامير في عالم من عوالم الاساطير. ده قال لك احلى كلام وسمعك، وياما عمل لك قيمه ولمعك. ايام ما قلمي كان معك، بس دلوقتي القلم ضدك ونسي انه كان بيحبك. شوفي بقى القلم الاول في ايد شاعر كان مالي وكتب يجي 100 موال وغنى وقال، لما يقلب ويبدا يكتب. ونشوف ازاي القلم بيترد بالقلم. اللي تغلط في شاعر وقلم ولسه بيقول تبقى خرجت من الام قول. تبقى بتلعب بالنار والنار بتاكل وتحرق. تبقى بتعدي بحار ولازم هتغرق. تبقى اختارت تموت فوق دفاتر الاشعار، وبئس الاختيار، لان مفيش ولا شاعر هيسكت لها ومفيش ولا شاعر هيعدلها، لان اللي تحب شاعر وتلعب بيه يا ولد